ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الحمد كله، أنت قيم السماوات والأرض، أنت العزيز الحكيم، أنت الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولحفاظنا ولقرائنا ولعلمائنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم توفنا مع الأبرار. فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصالحين، اللهم ألحقنا بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك، أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن
والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في كشمير. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا معذرا. اللهم احفظ مسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا معذرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض. اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات. اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك. شفاء لا يغادر سقما. شفاء لا يغادر سقما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم نتوب إليك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن في هذه الليلة المباركة. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر
إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن صام شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من المتقين. اللهم اجعلنا من الصالحين ولا تجعلنا من الخائبين الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.